واحد يقول تضلوا تقولوا بلي نتوما spécialisés في la génération de prospects وتخدموا مع les entreprises اللي يخدموا B2B، واش الفرق بينكم وبين les agences اللي كي تخدم معاهم يهضروا لك غير على ال reach، les impressions، les abonnés، les j'aime و les commentaires؟ السؤال هذا شباب بزاف، دوك نريبوندي لك عليها في 60 ثانية اللي راهم جايين. الحاجة الاولى لازم تعرفها بلي ال service تاعنا كي نقدموه entreprise B2B يكون مبني على système clair على حساب les objectifs تاع chiffre d'affaires تاع ال projet هذاك، يعني ماشي système واحد نبنيوه ونقدموه لكاع الناس. ما خليني نعطيك exemple تاع système اللي ابليكيناه ونجح. ال système هذا راهو مبني على trois les étapes، وكل étape عندها خدمة spécifique، ما كاين حتى حاجة تعاود روحها وما كاين والو نخلوه للزهر ولا ال creative mode. L'étape الاولى واللي هي la génération de prospects، اللي فيها نطلقوا des campagnes publicitaires structurées اللي حنسيبليو فيهم cold audience، يكونوا مثلا اصحاب شركات في ال domaine تاعك، في la ville تاعك، وب un profil بزاف مناسب، وكل lead حيدخل حيكون déjà ريبوندا على des questions تاع qualification. Donc هنا قبل ما تكونتاكتيوه تكونوا عارفين exactement شكون هو وشنو هو ال besoin تاعو وشنو هو l'objectif تاعو، يعني قبل l'appel الاولى. بعدها تجي l'étape ال deuxième اللي تمشي en parallèle مع l'équipe commerciale، وين كل lead نجينيريوه سواء عيطتولو ولا مازال حيبدا يشوف un contenu d'autorité، مثلا des case studies، شروحات على la méthodologie تاعكم، des preuves على des résultats حققتوهم. والوقت اللي يكون فيه ال sales يخدم على ال pipeline، ال marketing راهو يخدم على la confiance مع الباقي في نفس الوقت. Donc هنا حتى lead ما يروح خسارة. بعدها نروحوا l'étape troisième واللي هي la conversion، وهذه يدخلوا لها غير les leads اللي ديباساو le seuil de qualification، وين يدخلوا في ال pipeline تاع ال vente. Donc هنايا ال sales حيتبع un processus مدوكيومونتي فيه plusieurs étapes، من اول message تاع واتساب حتى ال contrat اللي حيسينيها مع ال client. والحاجة هذه ماش حتخلي l'improvisation تكون، راح يكون toujours un système clair يتبعوه. Donc هكذا les trois étapes ماشيين كيف كيف، مدوكيومونتين، وكلش mesurable 100%. ودركا اذا فهمت vraiment باش تميز شهراتي وراك m'intéressé باش يكون عندك un système كيما هذا في l'entreprise تاعك، ما عليك غير تكليكي لتحت ولا تكونتاكتينا directement par واتساب. سلام.